عليكم. هذه ريزيدونس الشباب، هذه لابورت ديال لو بلوك 21. هنا فين كاينه لابارتمون ديالي افوندر. هنايا في لونطري كاين بتي جاردان. هذا لابورت ديال ليموبل. هذا لي زيسكالي. شويه واسعين. فوالا هذه هي لابارتمون، فيها دو بورت، واحد ديال الحديد واحد ديال الورود. بسم الله. مع لونطري كاين لو صالون، جوست اون فاس كاين هاد اللعيبه فيها الرخام كنحطو فوق من لا تيلي. هنا الشرجم ديال لو صالون كيطلع على برا. هنا ورا هذا الرخامه كاين لي عامله كوليس، اللي بغا يخبي شي حاجه هكايا ولا إليغون. فوالا وهذا لو صالون ديالنا، فيه الرخامه من الجناب دو كوتي. وهذا هو الكولوار اللي كيدير لي شامبر ولا كويزين. On va commencer par la chambre الاولى. هي كبيره زفينه، يعني الحمد لله سوفيزونت. هذا عندنا ان بلاكار هنا في لا شامبر. الشرجم بلاكار من الفوق. ايوا هنا كاين طليله من الشرجم على الله. الجاردان هنايا كاين بتي جاردان فيه الكرياج اللي عنده الوليدات، خاف على الوليدات ديالو. جوست اون فاس كاينه لا كويزين. دخلوا لوطخ شومبر. فوالا فيها بيت نعاس ديال الكبار. انا هادشي اللي عاملاه. هنايا داير هاد الحفيرات وهاد اللعيبات فين دايره لا تيلي، فيهم لي سبوت كيبغاهم. هنايا كذلك بونيتال. هنا ميم شوز، هنايا كطلع على الجاردان الدوراني كيصوبو فيه الجارديني عامل بوز. الوغ هنا كاين ان بلاكار اون فاس مع الحمام، يبغي يدير فيه الفاطي اكسيتيرا، شي ديال لوطا وسميتو. جا اون فاس مع الحمام فيه السيرفيات، البينوار ديال الحمام، المسائل اللي كنحتاجوها. هنا نورمالمون كانت طواليت. انا حيت الكرسي درت لا ماشين لافي، درت اون بلوندري، درت لا ماشين لافي فيها شوفو ديال الحمام،
كاين فيها هاد الشرجم كبير اي غير مكنخافش من سميتو. كاين لايرياسيون هنايا، كاين هاد اللعيبات هكا فين كدير الماتيريال ديال التصبينيطه حيتو فارماسي. اللي بغى يحط الفارماسي ديالو هنايا. اللعيبه هنا فين كنعملو سميتو البوطه ديال الحمام، اللافابو ولا دوش بوحديتها. فيها اوسي كرسي، فيها شرجم كبير اللي بغى باش كيتهوى الحمام. ايوا هنايا دايره واحد اللعيبات هكايا ديال اونفاس مع لا شامبر. لا كويزين فوالا، هادي هي لا كويزين. دابا راه عندنا الشمس كتجي من الكوزينات، من الكوزينه. فوالا كنحمل الالومنيوم الفوق فين دايره الموينات ديالي لي سبوط مع التحت. هنايا واحد اللعيبه فين واحد يعمل الميكرووند وداكشي صافي. هنايا كان ان بلاكار، انا حيت له بلاكار درت فيه الثلاجه، دخلت الثلاجه هنا باش يبقى لي ليسباس ديال ليسباس باش نحطو بلا سميتو. كاينين اوسي هنايا الكوليس فوق فين واحد يدير الماتيريال ديال الكوزينه وداكشي. ايوا الشريجمات هنا عاوتاني كنطلعوا على الجريده اللي دزنا منها قبيله. كاين الخصايط ونشوز بالنسبه لهادي. هادي هي الكوزينه. سمحوا لي ما عرفتش نصور، المهم هادشي اللي قدرت عليه فاش نصور. صافي هادي هي لا كويزين، فيها شويه ليسباس، دايره فين ندير الطبله وداكشي ديال الماكله هكايا. كاين ليسباس الحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين. فوالا حنا جبنا الصواب. كاينين 3 ابارتمون هنايا في ليطاج. هادشي اللي كاين. سانديك كان عندنا كنا دايرين 100 درهم باغ موا من الاول، دابا الحمد لله ولينا دايرين غير 50 درهم يعني في المتناول. ايوا سي تو سكيليا اللي بغا مرحبا، تفاهموا في الثمن ماشي مشكل.